أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال ربي قال رب إني دعوت قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا قومي ليلا ونهارا فلم يزدهم دعائي إلا فرارا وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا ثم إني دعوتهم جهارا ثم إني دعوتهم جهارا ثم إني أعلنت ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا لهم وأسررت لهم إسرارا فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا إنه كان غفارا